السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان كاطو سميتو طوندغيس اللي فيه 4 ديال المراحل. المرحله الاولى هي ستروزل اموند، المرحله الثانيه ان كونفي فرامبواز، المرحله الثالثه هي الموش شوكولا، واخر مرحله ديال الكلاصاج هي ان كلاصاج غورمون شوكولا بلون. دونك بالنسبه لستروزل اموند غادي نخدموا على دو زيتاب. غنحتاجوا لا فارين، سكر سمول، اموند اون بودر اكبل والزبده. لي زانغريديون كاملين غادي نخدموهم في الفاتور. لا فارين، السكر، لا بودر اموند اكبل و لو بور. دونك غادي نخدموهم بلا فوي بشويه، كنصابليو هاد لي برودوي كاملين يوليو مرملين. غناخذوا اون بلاك فيها فوي سيلبات وغادي ندوزو هذا في الطامي اغروبي اللي كيكون فيه العيون ديالو كبار، وندوزو فوق السيلبات وندخلوه الفران يطيب ما بين 12 ل 15 دقيقه بدرجه الحراره 170. منين غيطيب غادي نخليوه تيبرد، عاد غندوزو للمرحله الثانيه ديال لو ستروزل الشوكولا، غادي نزيدو عليه لي ماتير اخرين عاوتاني. دونك اون فوا كتجمع لينا لاباط غنحيدوها نديباراسيوها. نورمالمون خصنا نديرو ان طون دو غوبو تبقى ترتاح شويه في الثلاجه، عاد ندوزوها في لو طامي. دونك ناخذو ان طامي بحال هكا اللي يكونوا فيه لي بي ديالو العيون كبار، وناخذو لاباط وندوزوها فيه. نورمالمون ديما قلنا نخليوها تروبوزا واحد شويه، تروبوزا في الثلاجه واحد شويه تقصح، باش كومسا كيكونوا عندنا هاد لي بي شويه مقادين وزوينين. دونك هكا غندخلوا الفران قلنا ما بين 12 15 دقيقه درجه الحراره ما بين 160 و 170، وندوزوا للمرحله الثانيه ديالو لا بريباراسيون ديال لو ستروزل اللي غنزيدوا عليه الشوكولا وغنزيدوا عليه دوط ماتير. دونك باش نكملوا ليطاب ديال لو ستروزل ديالنا، لو ستروزل ديالنا اللي وجدنا قبيلات هذا هو طاب كيكون على هذا الشكل هذا مفتت. باش غادي نكملوا غادي نحتاجوا لا بات دو نوازيت، لو ستروزل اموند، شوكولا ولي بيستوبيل اكبل، برالين نوازيت اكبل و لو بور دو كاكاو اكبل. غادي نميلونجيو لي زانغريديون كاملين، غنبداو بلو ستروزل اموند اللي وجدنا، غادي نزيدو عليه لي ماتير كاملين وغادي نخلطو. دونك غادي نزيدو لا بات دو نوازيت، غنزيدو كوفرتور لي بيستوبيل، نزيدو البرالين نوازيت اكبل و لو بور دو كاكاو اكبل. دونك غنميلونجيو لي زانغريديون ديالنا كاملين على هذا الشكل هذا، وغادي ناخذوا دي فون دو طارت، دي سيركل ديال لي طارت، وهما اللي غنديرو فيهم غنيطاليو فيهم هاد لو ميلونج اللي عندنا، وغادي ندخلوهم للثلاجه يقصحوا. هادو هما اللي غادي يكونوا لو فون ديال لو كاطو ديالنا. دونك من بعد ما خلطنا لي زانغريديون ديالنا كاملين كيكون عندنا هاد لو ميلونج على هاد الشكل، خدينا دي سيركل ديال لي طارت على هاد الشكل هذا وغادي نديرو دي فون. حاولوا ما يكونوش غلاط بزاف. سي بون، وندخلوهم للثلاجه يتقطعوا في الثلاجه، وندوزو للمرحله الثانيه ديالنا هي لا بريباراسيون ديال لو بسكوي نوازيت. دونك المرحله الثانيه ديالنا في لو كاطو طوندغيس هي لو بسكوي نوازيت اللي غادي نحتاجو فيه لا بات دو نوازيت، سكر غلاس، لي زو اونتيي، الملحه، لا فارين، حليب والزبده دايبه. دونك غادي ناخذو لا فارين مع لو سيل، غناخذو لا فارين ولو سيل غادي نخدموهم هما الاولين، نزيدو معاهم السكر غلاس، غادي نخدمو بشويه بشويه، وغادي نزيدو البيض. دونك غنخدمو لا فارين والسكر غلاس ولو سيل مع لي زو اونتي مزيان. هاد لو بيسكوي الخدمه ديالو بحال ان كيك، لي ماتير سيش هما الاولين، عاد كنزيدو عليهم البيض كنخلطو بهم ونجمعو بهم، وغادي نطلقوهم بلا بات دو نوازيت مع الحليب، واخر حاجه غادي نزيدو هي الزبده دايبه. انا خدمتو اليوم بلا بات دو نوازيت، تقدروا نتوما تخدموه باي بارفان موجود عندكم، يعني بات دو بيستاش، بات دو كافي، بات فاني، على حسب لو غو اللي بغيتو ولا روم اللي بغيتو. دونك هنا غادي نخلط الحليب مع لا بات دو نوازيت، باش نطلقوا بها هاد لاماس ديال لا بات دو نوازيت صافي. وكنزيد على لو ميلونج ديالنا الاولاني. تيبان ليا لي زانغريديون كاملين تخلطوا بعضياتهم صافي، نحبس عليها ونزيد الزبده دايبه على هذا الشكل هذا كيكون. دونك اخر حاجه كنزيد الزبده دايبه وكنميلونجي.
دونك ناخذ اون بلاك بسيل بات ديالها ايطاليو فيها لو بيسكوي ديالنا. نايطاليو البيسكوي على هذا الشكل هذا وندخلوا لو فور درجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه، وندوزوا المرحله الثالثه ديالنا في هذا لو غاتو اللي هو لو كونفي فرومبواز. دونك المرحله الثالثه ديالنا في لو غاتو طوندغيس هو لو كونفي فرومبواز اللي غنحتاجوا فيه لا بيوري فرومبواز، سكر بيكتين و غلوكوز اكبل. دونك غناخذوا لا بيوري ديال الفرومبواز نزيدوا معها لو غلوكوز اكبل، واخر حاجه غادي نزيدوا لو سكر ولا بيكتين. دونك ديما ملي كتكون عندنا لا روسيت فيها لا بيكتين كنخلطوها مع السكر كما قلنا باش ما كتحببش لينا في لا بيوري، ما كيجيوش لنا دوك لي غران ديال السكر وديال البيكتين، حيت البيكتين الا درتيها ديريكتومون مع لي بيوري بلا ما خلطتها مع السكر ولا درتيها ولا بيوري مازال بارده ما كتجيش في لا ديكوب زوينه، كيبقاو لي غران ديال لا بيكتين. دونك ديما ملي تكون عندك لا روسيت فيها بيكتين ديما عرف راه كاين معها السكر، خاصك تخلطهم بجوج عاد تلوحهم في لا بيوري. اون فوا غيبدا يسخن كنزيدوها وكنزيدوهاش بدقه واحده، كنزيدوها اون بلوي بحال هكا على هذا الشكل هذا وكنحركو. سي بون هذا لو كونفي ديالنا فرومبواز واجد. دونك ناخذوا ان مول قلنا ديال لي دومي سفير بحال هكا، لا كومبوت ديالنا فرومبواز واجده، غنعمروا لي دومي سفير ديالنا. دونك ملي نعمروا لي مول ديالنا دومي سفير بحال هكا بلو كونفي فرومبواز ندخلوهم للسوجي اللي قطعوا وندوزوا للمرحله الثالثه اللي هي لا موش شوكولا بلون. دونك المرحله الاخيره ديالنا في كاطو طوندغيس هي لا موش شوكولا بلون اللي غنحتاجوا فيها لا كريم، الصفر ديال البيض، شوكولا بيستوبيل بلون اكبل، لا كريم لا دوزيام فوا ولا ماش جيلاتين. غادي نديروا اون كريم اونغليز بلا كريم والصفر ديال البيض. كتلاحظوا هنا في هذه لا روسيت ما كاينش السكر لان الشوكولا بلون فيه ديجا حلو بزاف. دونك اون فوا كتوجد لنا لا كريم اونغليز كنخويوها على الشوكولا بلون ونزيد لا ماش جيلاتين. دونك تيذوب الشوكولا مزيان ونخليوها تتبرد توصل لا طومبيراتور ديالها ما بين 25 30 درجه، ونمونطيو لا كريم ونخلطوا لا موز ديالها. دونك لو طون فاش غتبرد لينا هادي نمونطيو لا كريم ديالنا، ناخذ اون باسين كبيره اللي ندير فيها لا كريم اونغليز باش نميلونجي لا موس على خاطري. دونك لا كريم ديالي طلعت كما قلنا ديما في لي موس ما كتكونش لا كريم طالعه بزاف، كتكون غير مخفوقه كيما هذا الشكل هذا. دونك نخلطوا لا كريم ديالنا مع لا كريم اونغليز. دونك هكا لا موس ديالنا واجده. دابا غندوزو للمرحله ديال المونتاج، غنجبدوا لي زانغريديون كاملين اللي خدمنا بهم اليوم لي زيتاب كاملين ونبداو في لو مونتاج ديال لو غاتو ديالنا. دونك لي زيتاب ديالنا كاملين واجدين، عندنا لو بيسكوي، عندنا لو كونفي فرومبواز، عندنا لا موس شوكولا وعندنا لو ستروز الشوكولا حتى هو اللي واجد في الثلاجه. دونك لا موس شوكولا غنديروها في ان طونوار بحال هذا، نعمروا هذا لو مول اللي اختارينا نخدموا به. دونك نعمروا هادو، نديروا لو كونفي ديالنا، نديروا لو بيسكوي لا ميم شوز، كونفي بيسكوي كونفي و بيسكوي. نعاودو نسدو بلو مول ديالنا، نسدوه ونعاودو نسدو بلا موس عاوتاني. سي بون هكا كنكونوا عمرنا لي مول ديالنا، ندخلوهم للسوجي اللي قطعوا وندوزو لا بارتي ديكوراسيون. دونك لي زيتاب ديالنا كاملين كملناهم. داك لو ستروز الشوكولا هو هذا على هذا الشكل هذا، هو اللي غادي يكون في لو فون ديال لو غاتو. لي غاتو ديالنا هو هذا وان كلاصاج غورمون، وغادي نكلاصيو به ان شاء الله
دونك على هذا الشكل هذا. دونك نهزو نحطوها فوق من لو ستروزل اموند، نخليو تيشد في راسو، نحيدو ليه الكوردون ونكملو لا ديكوراسيون ديالنا. ناخدو شويه ديال لي فوي دور، دونك هذا هو الشكل ديال لو كاطو ديالنا طوندغيس. نتمنى يكون عجبكم وعجباتكم لا ديكوراسيون، وبصحه وراحه.